السلق هو من نوع من انواع البقوليات اللي تيكون موجود في الوقيته ديال الشتاء. فهاد الوقيته ديالنا هذه هذا هو وقته، وهو غني بزاف بالمواد الغذائيه المهمه اكثر من البقوله. هو القيمه الغذائيه ديالو اعلى بزاف من ديال البقوله، بحيث انه غني بالفيتامين كا، ومهم بزاف الناس اللي كيعانيو من الطونسيون والناس اللي كيعانيو من السكر، فراه هذا هو مثالي ليهم. داكشي علاش اليوم انا جبت لكم واحد السلطه ديال السلق بالحمص، كتجي بنينه ورائعه رائعه بزاف، من ألذ ما يكون. غنشاركها معكم اليوم، فنتمنى انه يعجبكم الفيديو. نخليكم مع الوصفه. فبسم الله نبداو. فطبعا تنجيب واحد القبطه ديال السلق. عندي هنايا واحد القبطه كبيره شويه ديال السلق، كنغسلو مزيان وكنستقطرو، تنخليه يستقطر، وكنديرو في شي دره هكاك، يعني كنفرشو على شي دره، تنخليه ينشف تماما من الماء. ومن بعد كنجيبو تنبدا نقطعو. تنحيدو طبعا الجدر، داك الجدير الاول كتحيد، وكنبدا نقطعو. هنايا كيتقطع غليظ. السلق ماشي بحال البقوله كتبغي تقطع رقيقه، ولكن السلق لا، السلق ممكن تقطعيه غليظ ماشي مشكل. وراه مهم بزاف كيف ما قلت لكم، السلق راه القيمه الغذائيه ديالو اكثر من ديال البقوله. يعني كنتو كتفرجوا نتوما في دكتور فايد، راه ما كيشهد هو بالسلق، يعني كيشكروا بزاف. وحنا كناكلوه بزاف في الدار، يعني من البقوليات اللي ضروري عندنا في الدار. فالمهم انا قطعته حطيته على جنب، مشيت جبت واحد الطنجره ديالي حطيتها على النار، وهنا كندير واحد لفه ديال الحمص ديجا مرقد، يعني رقدته ليله كامله في الماء، يعني مرطب بالماء. كنصفيه وكنديروه في الطنجره، ومن بعد كنزيد عليه الماء طايب غليان، تنغطيه بالماء طايب وتنخليه يتسلق. تنخصنا نسلقوا الحمص هو الاول حتى كيتسلق نص سلقه، يعني كيولي انتم غتشوفوا في الفيديو حتى يرطاب. ملي كتهزي الحمصه كتمعسيها بين يديك اولا بصبعان، كتلقاي بانها رطابت، يعني قربت توجد. فهنايا عاد كنمشيو كنجيبو داك السلق ديالنا كنزيدوه مباشره في الطنجره، كنزيدو السلق ديالنا على الحمص. وهنايا طبعا الا كنتي هو ما نصحكش تزيدي الماء، يعني من غير الا كان نشف ليك داك الحمص عاد زيدي الماء، ولكن سينو راه هو السلق كيطلق الماء ديالو، يعني هو كيطلق الماء بزاف. فانا زدته مباشره، ما احتاجيتش نزيد الماء، وكنغطيه وتنخليه حتى هو كيتسلق. ولكن مره كنراقبو، يعني لا سبحان الله الا نشفات خاصك عشان يوكح ليك ولا يتحرق لك السلق ديالك. مره طلعي عليه، الا حسيتي بانه محتاج الماء زيدي شويه الماء غليان. فهو هنايا صافي تسلق لينا السلق يعني طاب السلق. فباش كنعرفوه طاب، كيف ما درت مع البقوله، كنجبد الجدير، هذاك الجدير ديالو كنقلبو بين يدي. الا كتمعس يعني صافي طاب، صافي وجد. فهنا هاد ليطاب هادي من قبل ما كنتش كنديرها، ولكن دابا وليت تنديرها، وراتها لنا جداتي. هو اننا كنصفيو داك السلق. شحال هادي كنا كنخليوه بالماء ديالو كيجي شويه ميه. جداتي لا قد بقاو تصفيوه، هذه الفكره ديالها في الحق هي اللي كديرها. كنصفيه كنديرو كيتستقطر، وكنمشي ديك الطنجره ديالي كنزيد فيها زويته بلديه. عندنا وجد الشرموله ديالي كندير زويته بلديه، الثومه، شي 2 ريوس ديال الثومه، يعني 2 ديال فصوص ديال الثوم، معدنوس، المعدنوس بوحدو حتى هو مقطع رقيق، والملحه، الكمون، تحميره، يعني شرموله، ملحه كمون تحميره، والسودانيه طبعا حسب الذوق، يعني كل واحد على حسب شحال تيبغي السودانيه، او الا ما بغاش يديرها ما يديرهاش. وكنخليه كيتشحر داك هاد القامه هذه، يعني ديال والحامض، واحد المعلقه ديال الحامض، ماشي بزاف، ما تيجيش محمض، هو غير معلقه ديال الحامض. وكنديرها كنشحر شي شويه ديك القامه ديالي باش كتطلق البنه ديال الجهد ديالها كيتسلق. يعني هاد المرحله ديال انك كتشحري القامه راه ضروريه. كنمشي نجيب السلق ديالي اللي استقطر، كيف ما كتلاحظوا هو نشف استقطر، وكنزيدو على ديك الشرموله، وكنبدا نقلبو مزيان فوق النار طبعا. نقلبو مزيان حتى كيشرب داك الحمص والسلق، تيشربوا ديك الشرموله وكيتبننوا مزيان بديك الشرموله. وتنذوقوا طبعا، الا احتاجيت نزيد الزيت، الا احتاجيت نزيد الملحه، الا احتاجيت نزيد الكمون، ديك الساعات على حسب الضغط تبقاي كتحركي وتذوقي وتشحريه مزيان حتى كيتشرب مزيان ديك الشرموله، وكيجي بنين بزاف. حتى داك الحمص كيجي المذاق ديالو بحال داك الحمص طيب وهادي اللي او الحمص كلكل كي كيقولوا له فاس،
كيجي بنين داك الحمص مع السلق، كيجي يعني مشرمل وبنين لذيذ بزاف. يعني ما تتخيلوش شحال عزيزه عليا هاد السلطه هذه. من اعز، انا اصلا من عشاق البقوليات كاملين، سواء سلق سواء مقوله سواء سبانخ سواء رجله، وما عزيزه هي من السلطات المفضله عندي، لانها بنينه في نفس الوقت، بنينه في نفس الوقت غنيه بالمواد الغذائيه ومفيده. فنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، بان هذه السلطه تكون عجبتكم وتجربوها وردوا عليا الخبر، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.